مساء الخير. نرحب بالحضور. إن شاء الله اليوم راح تكون ابتداء بالحفلة اليوم حفلة جميلة بحضوركم تزداد فرحا ورونقا. بس أريد أنوع عن شغلة، إنه التواليت راح يكون أمامكم على اليسار، الامرجنسي دور على اليمين، واهلا وسهلا بالكل. الان يتفضل ويانا استاذ مرشد يتقدم بالكلمه. مساء الخير جميعا، اهلا وسهلا بكم ضيوفنا الاعزاء جميعا في هذا اليوم. أحب أنه أول ما أقدم acknowledgement of the country, I would like to acknowledge the capital of the Dagdo nation, who are traditional conditions of the land we are meeting on, and the other land members of our meeting on today. We are pay respect, deep respect to the elders past, present and the emerging. هذا الاعتراف بتقدير أهل الأرض الأصليين. أحب أشكركم اليوم على الحضور في المسرحية الرائعة، فصل المسرحية، وأحب أشكر الأخوة الحضور، الأخ بول غورغيس من وزارة الصحة، الأخ بشار حنة اللي هو إلى الفضل الكبير بتنشئة ودعم هذا البرنامج اليوم من تدريب وعمل وجهد كبير في إنضاج وإنتاج هذا البرنامج. شكر جزيل لك أستاذ بشار. والأخ جمال من منظمة ستار، شكرا لحضورك. الأخ أبو عادل رئيس جمعية سومر، الأخ بعد من أخوانه الأخ أبو أنور من جمعية مندي يحيى هانة، أهلا وسهلا. لا تدخلون ننسانا واحد، رئيس الجمعية موجودين، منتدى الجامعيين الأخ ليث مغازل، وطبعا هم مو اسمه منتدى يعني جروب مال الرجال مالتنا من فيرفيلد، أهلا وسهلا بكم. الأخوة أعزاء أهلا وسهلا بكم في اليوم احتفال هذا البسيط. شكر جزيل الأخ رافق العقابي واليوم القائد التصوير عنده، وشكر جزيل لأعضاء الهيئة الإدارية اللي هم قاموا بهذا العمل الكبير. شكرا للأخوان الضيوف اللي كلهم اجوا هنا وهاي الفترة وعوائلهم اللي أعتقد تدريبات طولت أكثر من شهرين لهذه المسرحيات الهادفة الرائعة تكون بها، وبها برامج راح تتخلى البرامج انه راح تكون موجودة بيناتكم. الشكر جزيل لكل من ساهم ودعم وشارك وتبرع في هذه المؤسسة. شكر الحضور الدكتور علاء العوادي، وصل حاليا لليوم من 2000 FM، اهلا وسهلا بكم. هو مؤسسة السواقي اثنيناتهم. هم ناسين احد واحد يزعل علينا؟ ما ناسين؟ يلا شكرا جزيلا. الان نبدي مع الاخ او الحضور، راح تبدي المسرحيه اعتقد لو الاخ بشار. تفضل الاستاذ بشار حاليا. شكرا استاذ مرشد، وشكرا جزيلا لجمعيه الصابئه المندائيين. طبعا اني اذا اكتب الشيء اللي اقوله عاده ارتبك، فاحب ارتجل حتى الكلام فورا يطلع من القلب. كل شيء وكل مشروع اني دخلت بيه بقصه، فضروري انه اعطيكم فكره انه هاي الاحتفاليه اللي احنا نسويها اليوم شنو السبب إلها وشنو الموضوع بالضبط اللي نريد نتحدث لكم عنه.
صار الاتصال بيني وبين أستاذ بول من دائرة الصحة التابعة لولاية نيو ساوث ويلز، قال لي إنه أنا دا أسوي مشروع مع جمعية الصابئة المندائيين، وأيضا عندنا شركاء اللي هم مؤسسة ستارت، وعندنا موضوعين جدا مهمين نريد نتحدث إحنا للجالية عن هاي الموضوعين. قلت له قل لي، من قال لي العناوين اثنيناتهم عرفت إنه الموضوعين اثنيناتهم محزنين ومواضيع مو كلش ممكن إنه نقدر نطلع منها فد احتفالية مفرحة، ولكن لازم إحنا نفيد المجتمع. فمن قلت له ايش تريدني اسوي عمل فني وهذول اثنينهم موضوعين كآبة، شلون راح اقدر اني انه مثلا افرح المجتمع وبنفس الوقت نتطرق لهالمواضيع؟ قال لي والله اخويا بشار راح اوفها وياك، انت تصرف. فكانت المهمة مو سهلة، انه نطرح قضيتين وهم قضية الانتحار وقضية الطلاق، موضوعين شائكين ومحزنين جدا لازم نطرحهم بطريقة فنية. فارتئينا أنه نصمم مشهدين مسرحيين وناس من الكوميونتي اللي يمثلوهم. لازم الكلام يكون جدا محسوب وموزون، وبنفس الوقت نحاول أن نترك القرار النهائي للناس. احنا ما نجي نملي آرائنا عليكم لا سمح الله. صحيح احنا community educators، بس احنا دورنا هو طرح المعلومات، تسليط الضوء على الأشياء المهمة، وأنتم أصحاب القرار، لأنه من يزيد الوعي الناس تعرف شلون تتصرف بمثل هالشكل مواقف. فطبعا أكثر الموضوعين بحزن هو موضوع الانتحار، فرح نبدي هسه بهذا المشهد. بس اللي أترجاه من عندكم أن تحطون التلفونات كلها على السايلنت، وتذكروا أنه هذول الناس اللي دا يمثلون هم ناس من المجتمع جايين متطوعين يريدون يوصلوا لكم رسالة، فضروري تسمعون الكلمات. التحيات أجلوها، بس تخلص المسرحية نرجع إلى السلام وعيني وأغاتي. بس من يكون أكو حوار رجاء ركزونا على الكلمات حتى توصل الرسالة اللي دا نتمنى نوصلها إحنا للمجتمع. فإذا فريق المشهد الأول جاهز، أتمنى من السيد عادل يتفضل يمي حتى نبلش بموال بسيط تمهيد لدخول الممثلين، وشكرا. شمعة تحمل يا قلبي، جهالاي جهالاي يا خويا بذمتك ظلمة وجهالاي، بذمتك ظلوا جهالا يصغر وما بيهم الغوث ابويا ابويا. الغوث جهالا ينبى بالسجن والذكامة، نبى بالسجن والذكامة.
زين. يما اليوم انت وين؟ دورت عليك كذا ما لقيت يما. انت اليوم وين يما؟ جو التراب متعني ما حويتك. اخ يما رامي، يما رامي، يما رامي متعني ما حويتك يما رامي، يما ما حويتك يما اليوم جو التراب يما شلون بيا شو اسوي بروحي يما شلون وقفتني يما بدوى روحك يما. اتذكر من جبتها للدنيا كنت فرحانه وطايره من الفرح وقلت جاني ولد رب العالمين انطاني اياه وراح يصير سند الي بالدنيا. بس ما ادري على غفله من يروح من بين ايدي. ايش يروح من بين ايدي على غفله؟ ولك يما على غفله تروح من بين ايدي يما. شطار قلبك يما. شلون عفت امك يما؟ ما قلت لروحك شلون راح اعوف امي بلاياها يما شلون تعيش؟ امي مريضه ما حدا يما. الله يساعد قلبك والله ما اعرف شو اقول يا ربي. قسمه وجدت علينا يا الهي شنو هالمصيبه؟ ايوه تخيل مصيبه وقعت على راسي. تخيل مصيبه وقعت على راسي. الله يعين. والله ما خليت انقص اي شيء عليه. ما خليت نقص ابدا. وطيت عمري وطيت حناني وطيت كل حياتي. وتالي اطب علي الغرفه القى معلق يما. ولك القى معلق يما. يما ايش قالت روحك يما ايش قالت روحك يما ايش قالت روحك يما. ما ادري القدر هيجي راح يعاقبني بهيك هالصوره هاي. ما ادري بس يا ربي فدوى لاسمك يا ربي. رجع لي يا يوم واحد بس. يوم واحد كل شيء ما اريد بس يوم واحد ابوسه وحضنه فدوى روحك يا ربي. يا يما ولك يما رامي. اهدي الله يساعد قلبك يا روحي. الله يساعد قلبك يما ولد يما. اهدي. هدت نامت الحزن قتلها دمرها. العين مشاحبة على الدرب والثانية على الصورة. هنايا من ضاع العمر يا سلوتي بغيابك. يما مرة احتضن بيدي المهب ومرة احتضن ثيابك. يهزني الشوق يا الولد مل الصبر من صبري. يهزني الشوق يا وليدي ولقيت الصبر بالامي. لا سمع عندي ولا صبر ما وجد انا قدامي. هجرك كسر مني ضلع وكسر الضلع ما يجبر. الحيل ناحل يا الولد وبقامتي اتعثر. واللي شافني بهذا الوضع حن علي وتحصر. آخ يا ابني يا ابني يا ابني آخ يا ابني. يما يوم
يوم أني رامي. لا تتعبين نفسك يمه، ما راح تقدرين تقومين، لأن أنتي بالحلم. أني جيت بسرعة يا أمي حتى أحكي وياك كلمتين وأروح. وين تروح؟ يمه وين تروح؟ لا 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 لا، ما أعوفك ما أعوفك، لا ما أعوفك ما أعوفك تروح، ما أعوفك. أمي سمعيني زين، الكلام اللي كنت اسمعه من المجتمع عني تعبني يا يمه، وكان لازم اروح. يمه وين تروح؟ وين تروح يمه بدي اروح لك، وين تروح وتعوفني يمه؟ وين تروح يمه؟ وين تروح وتعوفني؟ يا امي اعرف اني تسرعت، بس يا امي كان اكو قوة جبرتني اسوي هالشي، ما انطتني مجال افكر. يا امي كنت اسمع صوت دائما يقول لي سويها رامي سويها. وفعلا يا امي تبعت الصوت وسويتها، لكن بذيك اللحظات يا امي تذكرت وجهك قدامي، وحاولت ارجع، لكن فات الاوان. يما شلون طلع قلبك؟ يما شلون طلع قلبك تعوفني؟ يما شلون طلع قلبك؟ يما امي الانسان مخلوق ضعيف وعنده قابلية محدودة للاحتمال. كلام الناس والحكي والإشاعات والإهانة، الشعور بالمهانة صعب جدا يا أمي. أني كان لازم أروح، مجتمعنا ما يرحم. يما فيك بروح لك يما، انت ايش سويت؟ لا تسأليني يوم، لا تسأليني. شلون ما اسالك يما؟ شلون ما اسالك؟ ليش ما اسالك يما؟ لأن ما أقدر أجاوبك يا أمي. شوف يما شلون ما تجاوبني؟ أنا أمك، شلون ما تجاوبني يما؟ خليني بس أبوسك. ما أقدر يوم، أنا مجرد طيف. طيف؟ يما شنو طيف؟ شنو طيف يما؟ شنو هو الطيف يما؟ يما لا تبخل على أمك يما خليني بس أبوسك أحضنك يما، خليني أبوسك وأحضنك يما، خليني أبوسك وأحضنك يما. تعال يما تعال خليني أبوسك وأحضنك يما خليني أبوسك وأحضنك يما. موضوع محزن صح. قضية الانتحار هي من أصعب المواقف التي من الممكن أن تحدث لأي عائلة، ولكن يا ترى ما هي الأسباب التي تدفع الإنسان لأن يفكر بإنهاء حياته؟ وما هي القوى الغريبة التي تسيطر على عقله في تلك اللحظات؟
أهو الألم، الفشل، العار أم الشعور بالخجل؟ مهما كانت الأسباب والدوافع، فإن هذه الآفة الاجتماعية تسبب المرارة والفقدان لكل من له العلاقة بالإنسان الذي يقدم على الانتحار. وما يثير القلق هو أننا نلاحظ تفشي هذا الموضوع بين الأحداث أيضاً. يا ترى لماذا؟ ما الذي يجعل الإنسان الراشد أو المراهق أن يفكر بالموت كحل المشكلة؟ أهي المشاكل العائلية المستمرة؟ تنمر الأصدقاء أو بالأحرى الأعداء؟ أهي نظرات أفراد المجتمع للشخص المختلف أو الإشاعات المغرضة أو الخيانة أو ربما الخسارة المادية؟ مهما كانت الدوافع، فإن اللحظة الحاسمة التي يؤخذ فيها القرار بالانتحار تعتبر لحظة صعبة جدا. رسالتي إلى الآباء والأمهات: لا تتركوا أبناءكم وبناتكم بدون دعمكم العاطفي، صادقوهم، افهموهم، وتقبلوا حقيقة إن الحياة تتغير ومعها الأجيال أيضاً. الأزواج والزوجات، لا تقسوا على بعضكم كثيراً، ولا تتشاجروا أمام أبنائكم وبناتكم لكي لا تجعلوهم يكرهون هذه الحياة. الأصدقاء والصديقات، ليكن الوفاء شعاركم، وإن قررتم الابتعاد عن الصديق فلا تفشوا الأسرار ولا تحرضوا على الفضائح، لأن المجتمع يحكم على ظاهر الأمور وليس على باطنها. الأساتذة والمعلمين، لا تعاملوا الطلاب بقسوة وشدة قسرية أو احتقار، كونوا معهم كمرشدين لا كجلادين. والمجتمع بأكمله يجب أن يقدس معاني الحياة لأنها أعجوبة الأعاجم، وهي أن تكون حياً قادراً على التواصل مع الآخرين والإنتاج والتكاثر. لنتقبل بعضنا كما نحن، وأننا نسيء إلى بعضنا البعض لكي لا نجرح النفوس، فالنفس إذا جرحت يصعب أن تلتئم جروحها. لذا ارحموا بعضكم البعض لأن الرحمة هي أم الفضائل. شكرا. طبعا شكرا إلى حسن إصغائكم. نعرف إحنا الموارد اللي عندنا ما تسمح لنا ناخذ مسارح كبيرة ولا نقدر نجيب أجهزة صوت حديثة، ولكن نعرف إحنا رغبة الشباب والمشاركين والمنظمين بإيصال رسالة راح تفوق كل الموارد. وأنا جدا سعيد من شفتكم دا تسمعون على عمق هذه الكلمات اللي حطيناها بالسيناريو، لأنها من واقع حقيقي. يعني أنا التقيت بأشخاص بعض منهم أحداث يشرح لي شلون يسمع هذا الصوت وكم مرة تردد وصارت أنه فقدناهم. فالشي محزن فعلا. إيش قد ما بينا خلينا نكون قريبين مع بعض كأسرة كأصدقاء. أوكي تصير مرات أشياء تحاول تبعدنا عن الآخرين، بس يا ريت لو نتذكر هاي الجروح اللي تسببها بعض المشاكل للنفس. أكو ناس ما تقدر تتحملها، تقرر أن تنهي حياتها، تتخيل أكو غير مكان أريح من هالمكان بعد ما يطيقوه. الله يبعد عنكم جميعا مثل هذه المواقف. ما يخالف سامحونا، الطرح كان لازم يكون شوية شديد، ولكن أتمنى من كل قلبي أن تكون الرسالة كان وصلت، وأنتم سفراء راح توصلوها لباقي المجتمع. هسه ما أريد أشوف الوجوه الحزينة. راح نرجع لفعالياتنا مال هذه الأمسية استعدادا إلى المشهد اللي بعده، واللي هو اسمه طلاق مع سبق الإصرار.
بس قبل هذا المشهد اكو عندنا فقرتين. الفقرة الأولى أعضاء الجمعية راح أعتقد يعرضون هسه رفل تيكتس للبيع، لأنه أكو هدايا مقدمة من بعض الداعمين، فراح أخلي موسيقى هادئة أني. اشتروا الرفل تيكتس، راح تحكي ست سوها بالضبط ايش قد العدد وشنو السعر، ووراها اكو فقرة أخرى راح تقدمها ست سوها. شكرا مجددا على حسن إصغائكم للمشهد الأول، وأني بدوري أشكر الأبطال الثلاثة اللي مثلوا والرواد اللي هم أصلا من الجمعية، وبعدين احنا راح ندعوهم في نهاية الحفل الكل حتى ياخذون الاحترام اللي يستحقوه من عندنا. شكرا لكم. أعزائي الحضور، مثل ما تفضل أستاذ بشار، الآن عندنا رفل تيكت، والرفل تيكت بهدايا كلش حلوة وقيمة. أعتقد عندنا بال 15 أو 16 هدية، فرجاء اشتروا، لا تفوتكم هذه الهدايا لأن كلها هدايا حلوة وقيمة. أعزائي الحضور، والآن سنعرض لكم أزياء تمثل الزي العربي التراثي، والزي هو الزي السومري.
عنوان المشهد هو طلاق مع سبق الإصرار، واللي تشوفوهم هم ممثلين يقومون بعمل دور يسموهم الإلدرز بالإنجليزي، يعني كأنه شيوخ المجتمع أو أعيان المجتمع قرروا يسوون مو محكمة وإنما تشبه المحكمة بالإنجليزي يسموها ترايبيونال، من الترايب من القبيلة، إنه جالية بيصير بها حالات طلاق هواية. شنو السالفة؟ خلينا نحطها تحت الميكروسكوب ونفحص كم قضية نشوف الأسباب، تستحق طلاق ما تستحق، ليش هاي الظاهرة تتفشى بالجالية كعينة. وطبعا هذا الكلام يشمل كل الجالية العربية اللي موجودة في أستراليا. فراح يبدأ الحوار الآن بين الثلاث حكام المجتمعيين. تفضل. هذا الموضوع صار ما له طعم، واحنا كجاليه لازم نوضع حد لهاي المزله. اعداد هائله كل سنه دا يطلقون ومشاكلهم تستمر سنوات وسنوات ومحاكم، والعوائل والعشائر كلها دا تتاثر. عموما احنا اليوم قررنا البدء بدعوه عدد من اللي يتطلقوا من افراد الجاليه لغرض التحقيق والتاكد من صحه الاسباب. نادونا على الشخص الاول. السيد جابر أمين. اسمك وعمرك ابني؟ اسمي جابر أمين وعمري 30 سنة. ابني تقدر تقول لي ليش طلقت زوجتك قبل سنتين؟ لأنها كانت تعاملني أحقر معاملة. شلون بالله؟ اشرح لنا. أرجع من الشغل أشوفها على التليفون وماكو أكل حاضر ولا هدومي مغسولة ولا احترام التعبي وساعات شغل الطويلة حتى أسدد احتياجات البيت. زين يا ابني ما حكيت وياي؟ ما تفاهمتوا؟ راسا طلاق؟ لا من يقول هذا الشيء؟ أنا توسلت بيها سنة كاملة وضليت أقول لها اهتمي بيها شوية، تراني إنسان مو جماد وماكو فايدة. تقول أنا مو خدامة عندك، ما عجبك طلقني، حتى أطفال ما قبلت تجيب مني. عزيزي العد هي على شنو تزوجتك أصلا؟ كلها عمود الشقة اللي كنت أملكها. اشتغلت من عمر 18 سنة حتى اشتري ملك وارتاح، وهاي النتيجة. طلقتها واخذت مني الشقة وارتاحت هي وأهل اللي هسه قاعدين وياها ببلاش. وصدقوني هسه صار الزواج أفضل طريقة للحصول على ملك بدون تعب. أما أني فتعقدت بعد أبد ما أتزوج، راح أقضي علاقات بدون ارتباط. بس هاي لا آدابنا ولا تقاليدنا. لعد من آدابنا وتقاليدنا تعاملي هالمرأة بهالصورة وتجردني من كل شيء، وهم تجردني من كياني كرجل، وهم تجردني من كل ما أملك. زين يابا زين، روح الله وياك وبعدين نحكي. لا بعدين ولا قبلين، أي موجب حتى تحاسبوني، هاي ضحية. الله كريم ابني، روح ارتاح روح ارتاح. يابا شلون ارتاح أنا واخذ الشقة مني واخذت كل شيء؟ شلون ارتاح؟ بس قولوا لي. روح ابني روح. دخلونا الشخص الثاني. السيدة إخلاص عبد الغني. اسمك وعمرك؟ اسمي إخلاص عبد الغني، عمري 25 سنة. يابا تقدرين تقولين لي ليش طلبت الطلاق من زوجك قبل سنة؟ ريحة حلقة ذبحتني. دي الله صدق كذب، بنتي هذا مو سبب قول الطلاق. إيه ليش لا يا سيدي الكريم؟ هي العشرة بين البشر مثل العشرة بين الحيوانات، ما تحتاج إلى نظافة شخصية واحترام لذوق الطرف الآخر. إي أدري، ليش ما كان يفرش سنونه؟ يمكن موضوعي مضحك بالنسبة للآخرين، لكن تأكدوا العلاقة الحميمة تتأثر بالحواس الخمسة، وهذا الشيء ينطبق على الرجل والمرأة على حد سواء.
طيب عزيزتي، ممكن يكون اكو فد سبب طبي لهاي الروائح الكريهه؟ يا ما قلت له وترجيته ان يهتم بنظافته الشخصيه، لكن ماكو فائده، يسبح بس بالاعياد. اهمال، عدم نظافه، يطلع وي جماعته من الصبح يشربون ويدخنون، ويجي تالي الليل ريحته معفنه. معتبرني ماكينه لارضاء نزواته ورغباته، هل هذا مقبول برايكم؟ طيب بنتي طول، طيب روحي وبعدين نستدعيك اذا طلب الامر. ترى احيانا نسمع شغلات تشوفوها مضحكه، بس الواقع مؤلم جدا. اي فعلا صحيح. دخلوا لنا الشخص الثالث. السيد مالك حمدان. اسمك وعمرك ابني؟ اسمي مالك حمدان، العمر 46 سنة. زين يا بنت بهالعمر وعندك 4 جهال وطلقت زوجتك، مو عيب مو حرام؟ حقك، حقكم تحكمون، لأن الإيدة بالمي مو مثل الإيدة بالنار. حيل ليش شكو صاير يا بنت؟ أنا أهلي جبروني أن أتزوج بنت عمي قبل 26 سنة، كان بوقتها عمر 20 سنة، يعني ما كانت عندي أي خبرة بالحياة وما عندي أي شعور اتجاهها. فقلت لها لأمي اتركينا من هذا الموضوع. قالت لا، لازم تاخذها على لا يزعل أبوك من عمك. فاضطريت أن أتزوج بنت عمي على لا يزعل أبوي ويا عمي. زين يا زين، أنت ليش ما كملت تضحيتك لخاطر الجهال؟ أنا إنسان ضعيف وقعت بحب وحدة ثانية، ما كانت عندي أي عرف بالحب حد ما قابلتها. وضحي بأولادك على مود نزوة عابرة؟ منو قال نزوة عابرة؟ أنا وياها 2 سنين، إحنا سوا، وهي حسستني إنه أنا إنسان، ولما أكون وياها أحس إنه أنا ملك. لا لا، هذا الشيء أبدا ما مقبول. طول عمرنا احنا ما ننطي حق المواضيع ونعيش بكبت، بس بكيفكم احكموا شلون ما تشوفون انتم، بس اتمنى ان ما تحكمون بالظلم على امثالي. لا يا بلا، ترى انت غلطان. احنا بشر، احنا ننقاد للعاطفه احيانا. زين، واطفالك شنو ذنبهم؟ اهلنا عود يديرون بالهم عليهم. يعني هاي مو انانيه منك؟ لا، لان انت لو كنت بمكاني كان غيرت فكرتك وحتى طريقه كلامك. تفضل روح، واحنا يمكن بعدين نستدعيك. علي من الصيح. من نسمع احيانا قصص الطلاق ونفكر يا ترى منو السبب، نشوف الشغله جدا معقده. السبب انه اغلب شبابنا، والحقيقه هاي، ما يعرفون، ما يفتهمون معنى الزواج او الارتباط، ولا يعرفون المسؤوليات اللي متعلقه بهذا الزواج والارتباط. فعلا اني ايدك بهذا الشيء، الزواج هو لا واجب ولا فريضه، انما هو اختيار ولازم يكون دقيق جدا. زين، هذه مسؤوليه منو؟ اتصور مسؤوليه المجتمع كامل. والله اني لو بيدي اسوي دورات توعيه للشباب عن مفهوم الزواج والشراكه الابديه لتوعيه الشباب قبل ما يتخذون اي خطوه. بالواقع اصبح آلاف الشباب مترددين من القدوم على الزواج للمشاكل اللي يشوفوها ومشاكل الاب والام. فعلا صحيح، كل شيء اصبح معقد بهاي الحياه المعقده.
طيب ويا ترى منو راح ينقذ العوائل من هذا الانهيار التدريجي؟ نحن لم نعرض هذا العمل لكي نعطي دروساً عن الحياة، بل قمنا بتسليط الضوء على ظاهرة أمست واقعاً مؤلماً، وهي بأن العائلة لم تعد متماسكة مثل السابق، وقد أصبحت العائلة مرهونة بكثير من الأمور. أن التقصير من قبل الرجل أو المرأة له جذور وأبعاد نفسية وتربوية وبيئية، وكل يوم يمر تتعقد فيه مداخلات الحياة أكثر وأكثر، ومع هذا التعقيد المتزايد تزداد فرص حدوث المشاكل على كافة الأصعدة. نصيحتنا لكل جالية فضلاً وليس أمراً أن تقوم بتشكيل لجنة من المتخصصين في علم الاجتماع والمعروفين بصدقهم وحسن صيتهم في المجتمع، لكي يقوموا بدراسة وتحليل الأسباب الفعلية والحقيقية التي تؤدي إلى الطلاق، وعلى ضوء المعلومات المستحصلة يتم إعداد برامج تحت مسميات مناسبة لكي يشارك كل الراغبين بالزواج بهذه الدورات التثقيفية والتوعوية الواقعية، والتي يجب أن تقدم من قبل مختصين بالشؤون المجتمعية، وتتناول معاني وأبعاد الارتباط الزوجي والمسؤوليات المتوقعة من قبل جميع الأطراف حتى الأهالي. عسى ولعل أن يعود مفهوم الأسرة إلى معناه الحميم، ويعود التفاهم إلى البيوت والعوائل لكي تكمل رسالتها في تربية الأجيال بشكل صحيح، وتقدم عناصر ناجحة سليمة النفس والفكر إلى المجتمع. وشكرا. يقول انا بجيتكم يا اخوتي انا ارتاح ونخيرت الله ونبيه كل مساء وصباح، عسى عين تضركم دوم ما ترتاح، تمنينا كل يوم افراح، تمنينا كل يوم تمنينا. وهذه قصيده غزاليه يقول حبيبي الحليم تصريح، يقول حقها من تمشي تبختر حلوه وكلش رشيقه، وصوتها يغرد بغرد واحده حتى من موسيقى، وفرد مره واحدتني وشركت على الحقيقه، عرفت حتى الامتحان ورحت متاخر دقيقه. شوكوا جواهر بالجاليه ما حد بيكتشفها. الله يخليك احسن. الله يحفظكم. انا يعني الجاليه البدايه هواي احبهم لانهم شعراء، موسيقيين، فنانين، صياد، كل الفنون بيهم. يا ريت لو كان اكو شركات انتاج بهذا البلد، صدقوني يا ريت لو يسلموها بيدي، ما كنت اعرفكم. ما اعرف ولا واحد فيكم. فان شاء الله يحفظكم وتقدمون افضل وافضل، تسلمون عني. الله يحفظكم. راح ندعو الاخوات اللي بيحاولوا يرتاحون اللي غير ملابسه، وراح ندعوهم كلهم احنا لانه اكو الجمعيه بدها تحكي كلمه بخصوصهم. يستاذ عبد المنعم يقول قصيده، تفضل. مقطع قصيده قصير هو عن موضوع الانتحار، الموضوع المؤلم، وكيف الانسان اللي يروح كيف راح يترك امه، شلون راح تحدث بعده. تقول يا يمه البيت اتوجه، لو تشلشل علي الليل وقدام الفتيه تدور السكه، يا يمه الليل ما يرحم غريبه وعزه الضحك، يا يمه الفرح مني يمر ما يوقف يدك بالباب، واركض حيل اصيح حيل ما درتشه، يا يمه وربي الشاهد واللي يشكي تمل الناس ما واحد درب حاله، يا يمه وربي اللي يشهد
واللي تمل الناس ما واحد ترى بحال. صرت انا مثل الطحن حنطه ويطحن سماله، منو اللي يرحب جفوفه خشن من كثر دوره وياها ضيع حمله وجماله. السلام. مساء الخير عليكم. طبعا راح اغني لكم بدون موسيقى ارتجالي، راح اخذ مساحه اكثر، مواويل واغاني. وردت
اخونا العزيز يعقوب مو بس فنان وممثل، راح يهدينا اغنيه هسه هديه من عنده قبل الفقره الختاميه، تفضل. عليك السلم من
التكريم وبعدين عندنا اوبن تيكت وعندنا وجبه مع العشاء ان شاء الله. جميع الممثلين اللي شاركوا بالتمثيل لو سمحتوا تفضلوا على الستيج. وقصة هذا العمل لو ما هؤلاء الابطال ما كان تمت الى خير. جهودهم وجودهم يستحق التكريم، فرجاء رئيس الامه او رئيس المجتمع اللي موجود هنا يتفضل يشارك الاستاذ مرشد في هذا التكريم اللي فعلا ما نقدر احنا نقيمه بالامور الماديه. هذول الافراد متطوعين وهذول هم لو ما هم اي مشروع مجتمعي لا يمكن ان ينجح. فطبعا انا دا اتحدث بالنيابه عن الجمعيه المندائيه اللي هم فوضوني بهاي المهمه، وانا اتمنى اكون انه كنا على حسن الظن وقدمنا الموضوع طرحناه بشكل قوي على مستوى المجتمع. فهسه راح ندعوهم بالاسم اللي ما يعرفهم حتى يعرفهم، او حتى اللي كان يعرفهم على المستوى الشخصي راح يقدر يتاكد انه اليوم كانت ولاده نجوم اذا هم مو اساسا اكو البعض منهم عندهم تاريخ فني. فقبل ما ندي على الاسماء تحيه كبيره لكلهم، صفقه كلش كبيره. اوكي، اول اسم. اول اسم من سوينا اعلان اللي صار شنو؟ انه من التقيت انا بالاجتماع ويا الجمعيه قالوا لي بشار هذا المشروع ترى لكل الجاليه العربيه. فقالوا يعجبنا يشارك احد من خارج الجاليه ايضا حتى انه الامور يصير لها ابعاد انه فعلا استهدفنا غير خارج الدائره. فسوينا اعلان. اول شخص دز لي مسج هو كان هذا الشخص واللي هو اسمه ميلاد دادو. لحظة ميلاد، أوقف هنا بالوسط، خليك بالوسط، لا تتحرك هاي. سمعت إشاعة يقولون ذاك اليوم واحد صاحه ميلاد من دار، واحد صاحه جابر أمين الدار. بهندم ما حفظ الدار نسى اسمه الأصلي صار اسمه جابر أمين، بس هو ميلاد. ميلاد أحسنت وأنا فخور بك على الجهد اللي بذلته وأشكرك هواية على هذا العمل. راح يقدم لك رئيس الشيخ شهادة تقديرية باسم جمعية الصابئة المندائيين على دورك في هذا العمل. ألف شكر لك. يس. من اللي ياخذ لنا صور فوتوغرافية؟ صور من اللي ياخذ؟ فوتوغرافية دقيقة لازم الإعلام المندائي. والظاهر انه ميلاد شعبيته زادت يقولون اكو له هديه خاصه. فتفضلي قدمي له هاي الهديه. اوكي، الاخ العزيز رافد حسن. بس المسكين طبعا انا اريد اوجه له تحيه. اليوم كان عنده شغل وصلنا اجى ركض، اجى باخر لحظه وصل قبل المشهد مالي يمكن ب10 دقائق، بس اشر لي من بعيد لانه صراحه اعصابي كانت خفانه، بس اول هيك ارتحت عرفت هو موجود وطلع ايضا لانه عنده التزام، فهو اعتقد فور احد يستلم الشهاده القرآنيه. من يحب يستلم الشهاده القرآنيه؟ تفضلوا لي راح يقدمها الاخ جمال من مؤسسه ستارز. ثانك يو فيري ماتش. هاي الرافد تمام؟ اوكي، الاسم اللي بعده هذا الشخص، ما لازم احكي لكم شويه قصه عن هذول الافراد. هذا الشخص اللي دائما كان متواجد اول واحد، يجي ينظم كل شيء، ما نسمع صوته خلف الكواليس، وللعلم هذا الشخص كان حافظ معظم الادوار. لا سمح الله اذا اي واحد من الممثلين ما راح يجي، طبعا من الرجال لانه هو رجل ما راح يقدر يسوي دور النساء. احسنت سيد جلال خصار. وراح نقدم له الشهاده الاخ مرشد نعيم. احسنت. شخص اخر عزيز جدا على قلبي تعرفت عليه، سويت مره دوره لتعليم اللغه الانجليزيه بواسطه الاغاني. فكنا نستعمل اغاني اجنبيه معروفه مثل النشيد الوطني وبعض الاغاني تحكي على الارث الاسترالي.
فشارك بيها وكان من اكثر الناس الملتزمين وهو مليء بالثقافه. فاني من صار الاجتماع قلت لهم هذا الرجل اتمنى تدعوه ان يشارك وقولوا له الدعوه جت عن طريقي، شوف راح يرفض ويقبل. راسا قبل بكل ممنونيه، وهو الاخ العزيز عبد المنعم المندوي. فقدمنا الشهاده شيخنا العزيز. ألف شكر على جهودك وعلى أشياء استثنائية أعرفها. تعليم اللغة المندائية أستاذ عبد المنعم والنجيب. إذا هو مدرس اللغة المندائية أيضا من ضمن المجموعات اللي ترعاها الطائفة. أحسنت أحسنت. أوكي، منو عندنا هسه؟ احكي بعض الاشخاص يصعب التعريف عنهم لانه المواهب اللي عندهم تفوق طاقه الكلام. هاي الانسانه مشغوله وهي اصلا تعمل في مجال الفن. المهم فقالوا يا ريت انه هاي الست خلينا نقول تجي تشاركنا بهذا العمل حتى تعطي دعم فني، ليش؟ لان انت لما تجيب ناس بالمجال يشتغلون مع ناس من المجتمع راح يصير تبادل خبره. فراح يصير اكو نوع من التعلم، كلنا نتعلم من عندها، فسبقا كلنا تعلمنا من عندها وانا اول واحد تعلمت من عندها شلون الانسان يقدر ياخذ البذره ويثمرها يسويها شجره رائعه بالارتجال، ومثلت اقصى دور اللي هو دور الام اللي فقدت الولد. فانا احييها من كل قلبي. ست ريال الخميسي وست جواب تقديم لهديه بالنيابه عن شركاء المشروع. اكو حد ياخذ صور؟ ايه؟ أنا دائما أسمي هاي الإنسانة الأنيقة، دائما تتواجد في محافلنا محترمة، لما ندعوها أبدا ما تقصر. وكان أسلوبها always إحنا بالإلقاء كان يعجبني، فأنا قلنا راح ندعوها، شوف تيجي لو لا، وأيضا ما خيب الظن وجدتي الست ماجدة السبتاوي، وراح نقدم لها الشهادة الأستاذ مرشد. سوري فاصل اعلاني. اوكي والان يعني انا ما اعرف سميتها كانه هي الطير السلام مال هذا العمل. اخذتها وحفظتها ومن اول تدريب جدتي كانت مكمله الشغل جاهز، وهي اصلا انا كنت معجب بها بالتمثيل، يعني طبعا مثلت مع فرق اخرى، اشتغلت مع استاذ سلام خدادي، فانا جدا اشكر الاخت ميثاق الخميس، وراح اقدم لها الشهاده التقديريه شيخنا العزيز. يعني الانسان لازم يحط عطور وهو لازم يصير ريحتك. كان دورها صعب لانه هي فكرت انه هل هذا الشيء راح يكون موضوع انتقاد. بالمناسبه من حطينا القصه طلعت لكم قصه فعليه لها علاقه بهذا الموضوع بس ما راح نشاركها. اي حكى لنا استاذ مرشد طلعت فعلا انه هاي المواضيع ترى من صلب الواقع، احنا نعتبرها ضحك بس الانسان يعيش به انسان العمر كله لازم يفكر بالامور. الشخص الاخر هاي الانسانه الشاعره واللي كرست حياتها تخدم المجتمع بهوايه مجالات، وايضا انا طبعا ادعوها دائما في مهرجاناتي، وكنت متوقع 100% راح تكون مشاركه هي وزيها التقليدي الفيري نايس. الست ثائره خماس وراح يعطيها الشهاده الاستاذ جمال من مؤسسه ستارز. صورة يلا يلا باي باي حبيبتي. احسنتي شهاده. اوكي الشخص اللي قال لي انا ما اعرف امثل، ولكن بالواقع انا اعتقد انت من احسن الممثلين اللي لازم نحن نفتخر بيك، وانا جدا احييك على وقفتك الحلوه ويانا السيد ماجد الزهيري.
وصلنا إلى شخص آخر نجم من نجوم السهرة، وهو الأخ العزيز اللي هو متعدد المواهب. إنسان هذا اللي عشرة ما يتخيل أنه هو يمتلك هذه الطاقة الكبيرة من الإبداع، واللي ما خيب ظني أبدا الشخص اللي لعب دور طيف رامي، وهو الأخ العزيز ياكو حنا. الشهادة أقدم لك إياها شيخنا العزيز، شكرا على تعاونك مع الطائفة الندائية، وأنت قلبك كبير وتحب تشجع كل الأعمال الإنسانية. أحسنت. صار اكو بعض التغييرات اثناء التدريبات، ما نقدر نصرح عن البعض يعني، ولكن هذه الرساله اجتي بنص العمل، انه صار لازم تغيير بين اشخاص اثنين لاسباب معينه، واحنا طبعا عندنا ظروف انه الشعور الاجتماعي البشر ظروفهم تتغير، ولكن خلال نص الفتره قدرت ان تمثل وان تبدع، وانا احييها جدا الست زينه زهيري. قدمها شهاده السيد جمال من مؤسسه ستار. استاذ فؤاد تفضل ويانا نقدم بعض الشهادات الباقيه عزيزي، تفضل عيد تحيه كلش قويه طبعا لممثل المؤتمر الندائي في العالم الاستاذ تفضل عزيزي انطونا الشهاده الحاليه. احيانا مرات يصير دائما زي بالاخير الشخص اللي لازم نحكي عنه شويه اطول، لانه كان هو نقطه التواصل على طول المشوار. إنسانة هي عضوة الجمعية طبعا، وكانت دائما تشتغل خلف الكواليس مثل أستاذ جلال، بس هي كانت شلون يقولون الجروب، يعني جمعتنا كنا خلقت جروب على الماسنجر، بعدين خلقت جروب على الواتساب وقسمتها ويانا والمسجات، تأكدت انه كل شيء تم حسب الاصول، وايضا اخذت دور انه لعبت دور الراويه ويا ست ماجده، فاجمل تحيه للست سهى وبان. واللي راح يقدم لها هاي الشهاده الاستاذ فؤاد مع كل التقدير. يتفضل الاستاذ خليل من جريده الاهل لتقديم واحده من الشهادات التقديريه. اخونا وحبيبنا. اوكي. شخصية إدارية أيضا ساعدتنا بالتنظيم من البداية إلى النهاية، نحب ندعوها أن تستلم هذه الشهادة التقديرية، الست ناريمان عبد الرزاق، وراح يقدمها الأستاذ خليل. تفضل ناريمان حتى تاخذون صورة. وأيضا شخص عزيز جدا ساعدتنا في كل الترتيبات وكانت موجودة، وأيضا أشرفت على عرض الأزياء الست سالي الخميس، راح يقدمها الشيخ. تفضل شيخي قدميها الشهادة التقديرية. تمام. وأيضا الأخ العزيز اللي أطربنا بصوته الجنوبي الرائع، الأخ العزيز عادل الزهيري، وراح يقدم له الشهادة الأستاذ مرشد من مو مؤسسة الكورة اليوم من الجمعية. أحسنت أبداعي. اوكي، وين الرسالة الأخرى اللي كانت دائما تتابع ويانا وتي لكم؟ إسراء مبارك. أحسنتي وما قصرتي. وراح يقدمها الأستاذ فؤاد. والآن الميكروفون للأخ مرشد. لا اوكي، بس الصورة أستاذ مرشد. لحظة واحدة. طبعا هذه آخر فعالية من جمعية صالة المندائين هذا الموسم هاي السنة، وراح تصير انتخابات عندنا يوم الأحد القادم ورقة إن شاء الله لهيئة إدارية جديدة تكون تقدمها وتتواصل ويانا وتواصل بالتقدم. احنا خلال السنتين اللي فاتت خلينا نتوقف لحظة، أن الناس اللي اشتغلوا ويانا بهاي السنتين اللي فاتت
عندنا اخونا العزيز الاستاذ بول برقيس من وزاره الصحه، هو قدم برامج طوال الاسبوع، كل اسبوع هو هنا ضمن برامج ويا لجنه المراه والطفل ولجنه الرجال. فالف شكر لاخي وصديقي منذ وصولي مكان العرف الاسترالي صار اكثر من 14 15 16 سنه. هنا هو داعم للجاليه وداعم بشكل مباشر لجمعيتنا، جمعيه صابئ المندايين، واعتقد مو بس الجمعيه، داعم لكل الجاليه العربيه وحتى الاوروبا، بس هو ركز شغلته ودعمنا بشكل مباشر. الف شكر له. اذا ممكن تتفضل. شكرا استاذ بول، شكرا جزيلا. انا اصدقائك وايد. استاذ بول اذا حبايبي وايد. يعني كلكم اعزاء واصدقاء، واكيد سبب نجاح هذا انا اعتبره مو بس فعاليه وانما مهرجان كان فني جميل ورائع. اخوي العزيز وصديقي هو الاستاذ بشار حمد اللي احنا بشوف عمره وياه. يوم الدرس اكيد الاستاذ بشار هذه للذكرى الطيبه اللي اكيد الصراحه شكرا للحضور الكريم. اليوم شيء يعني مميز كان جدا مهم يعني بس اكو شغله جدا مهمه ويا اخونا العزيز الاستاذ بشار. هذا شخص مميز الحقيقه، هو مو بس خادم للجاليات، كل الطائفه المندائيه يعني انا اولويز اشوفه قدام، وين ما اروح يكون هو موجود. اشكرك جدا. احنا نقول مندادين ان شاء الله يعطيك الصحه والعافيه والسلامه، وعلى طول ان شاء الله نشوفك موفق، وشكرا لك جدا جدا. ان شاء الله يوفقك ان شاء الله. هذا العمل صار له شهرين طبعا الناس شهرين